السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بكم مع فيديو جديد. إيه اللي هيحصل لنرجسي لما تنفصلي عنه؟ إيه اللي هيحصل له لما تاخدي قرار الانفصال ويفقدك للأبد؟ بدون مقدمات، كارثة. كارثة ومصيبة حلت على دماغ النرجسي لو خرجتي من حياته، لو انفصلتي عنه. هيعمل إيه النرجسي في حالة الانفصال ده؟ إيه اللي هيتم وإيه اللي هيفكر فيه وإيه إيه الخطوات اللي هيقوم بيها بعد الكارثة وبعد المصيبة اللي حصلت له دي؟ اولا مبدئيا يعني كده هو مش هيتقبل الفكره ابدا ابدا ابدا، يعني عمره ما هيقتنع ابدا بموضوع الانفصال. حتى لو انت متاكده ان انت بعدتي عنه خلاص وسبتيه وهجرتيه وتركتيه، هو عمره ما هيتقبل الموضوع ده بالسهوله اللي انت متخيلها. ايه اللي انت عملتيه ده؟ هو انت فاكره ايه؟ انا المسيطر، وانا اللي اسيب محدش يسيبني، وانا اللي اهجر محدش يهجرني. انا ازاي ان انا اتساب كده؟ ازاي ان انا تاخدي قرار زي دوت وتبعدي عني بالطريقه دي؟ هتبقى مصيبه كبيره جدا على دماغ النرجسي. دي اول حاجه بيفكر فيها النرجسي في حاله انفصالك عنه، مع شعور طبعا بالغضب الرهيب جدا والغضب الاعمى. يعني هو هيبقى رد فعله اصلا هيكون ما هو شايف قدامه هو بيعمل ازاي، لان الموضوع ده انت كده تقريبا كده اسأتي له بطريقه مباشره. ازاي ان هي جالها الجرأة انها تسيبني بالشكل ده؟ وازاي ان هي قدرت تسيطر على نفسها وتخرج من تحت سيطرتي اللي انا كنت مالكها بين ايديا دي؟ ازاي ان هي قدرت تعمل كده؟ الصدمة هي اول حاجة هتبقى في عقل النرجسي في حالة الانفصال عنه. باختصار يا جماعة، النرجسي خد ألم شديد جدا في الموقف ده. الموقف دوت ازاي ان هو يتساب وازاي ان هو يتهجر. يعتبر ده يعني صدمة كبيرة جدا للنرجسي، ان هو وصل بيه الحال ان هو ان الضحية بتاعته كشفته والضحية بتاعته سابته. عايز اقول لك كمان انت كده دمرتي صورته قدام نفسه، يعني وضعه اللي هو كان شايف نفسه بيه انت دمرتيه. هجرانك له او بعدك عن او انفصالك عن النرجسي بقى، لكن انا بتكلم تماما يعني البعد عنه تماما، ده تدمير ذاتي للنرجسي بشكل مباشر. لان هو انت كده حطمتي الصورة اللي هو عايش طول عمره معاكي ينسجها ويتباهى بيها ويرسمها قدامك. فانت كده كسرت كل حاجة كان بيبنيها وكان بيظبطها بحيث ان هو يسيطر عليكي بيها. احنا متعودين او عارفين ومتأكدين جدا ان النرجسي عايش يلعب بمشاعر الضحية. هتقابل الضحية، هتقابل في علاقتها مع النرجسي حاجات غير منطقية كتير. هيحصل هجران وعودة، والعودة دي بتبقى صعبة جدا لان هو بيسيطر عليك اكتر، وبتبقى صدمتك بتبقى اكبر وألمك بيبقى اكبر. النرجسي بيعيشك في حاله من التخبط، وفي ان انت ما تقدريش تاخدي قرار نهائي، وبالذات قرار مصيري زي البعد عنه. بسبب الموضوع دوت ان الهجران والرجوع والبعد والعوده مره تانية، فهو مش هيتصور ان انت خلاص كده المره دي هي اخر مره. يعني المره انا بتكلم على المره الانفصال اللي انت قررتي ان انت خلاص مفيش عوده له بعد كده. انت قبل كده بعدتي ورجعتي له تاني، وبعدتي ورجعتي فهو عارف الكلام ده، وعارف ان انت كده كده هترجعي له تاني. النرجسي متأكد ان انت مش هتقدري تعيشي بعيد عنه. مهما عمل فيكي ومهما عذبك ومهما اساء ليكي، هو عارف ان انت كده كده راجعه له وكده كده هتجيله تاني. هو بيتعامل معاكي على الاساس دوت. النرجسي بيبقى متأكد تماما بسبب اللي حصل قبل كده، وانك انت سبتيه ورجعتي له، سبتيه ورجعتي له. ان هو متأكد ان انت قاعدة معاه للنهاية، ومهما حصل ومهما تم منه ومهما اساء ليكي هو انت مستمرة معاه. المرة دي ايه اللي هيحصل؟ المرة دي انت سبتيه تماما، انت سبتيه خالص ومفيش عودة ولا نية تماما للرجوع. طب ايه اللي جرى المرة دي؟ ازاي قمت النهاردة الصبح هو كنرجسي يقوم الصبح ما يلاقيهاش معاه، ما يلاقيش الضحية معاه؟ ازاي يقوم الصبح يكتشف ان هي اكتشفت ان هو مخادع وان هو مسيء وانه راجل مؤذي او ست مؤذية وما ينفعش يتعايش مع الشخصية دي مهما عملت؟ الوضع هيبقى ازاي بالنسبة للنرجسي بعد ما يقابل او يواجه الحقيقة الصعبة قوي دي؟ ايوه، الضحية ضعفت قبل كده كم مرة، ولكن رجعت له تاني. ضعفت مرة وسابته، وضعفت ورجعت له.
طب المرة دي ايه اللي حصل؟ ان الضحية دلوقتي اكتشفت ان وجودها مع الشخصية السامة او المتعبة دي هيدمر حياتها وهيضيعها خالص وهيخليها تخسر كل حياتها، مش هتلاقي نفسها بعدين. هي النهاردة اكتشفت ان هو انسان ما ينفعش الواحد يعيش معاه، او الشخصية، يعني انا بتكلم عن الشخصية، محدش ياخد كلامي برضو على الست او الراجل. المرات اللي قبل كده كانت بتضعف وترجع تاني تعيش معاه لان هي لقت نفسها مش قادرة تتحمل العيش بعيد عنه او انها تعيش بعيد عنه. ايه اللي جرى المرة دي؟ يعني إيه اللي اتغير المرة دي؟ خلاص هي فهمت واتأكدت ووصلت للحقيقة ان ده مش هينفع الحياة معاه. الحياة معاه مدمرة ومسيئة ومؤذية لأبعد الحدود. النرجسي كان واثق ومتأكد ان الضحية اللي معاه دي مش هتقدر تعيش من غيره، لكن هي المرة دي تأكدت ان خلاص ما عادش ينفع ولا ساعة ولا نص ساعة زيادة ولا ثانية زيادة مع الشخص ده. اكتشفت خلاص وتأكدت وأيقنت من ان وجودها معاه دمار ليها وتدمير كامل ليها، وان هي بعدها عنه هو دي الحياة، ان هي ترجع تعيش تاني وتدور على نفسها اللي ضاعت تاني. الضحية دلوقتي عملت له حظر كامل لحياتها، قطعت الاتصال تماما معاه وقطعت جميع وسائل التواصل معاه بما فيها السوشيال ميديا ومواقع التواصل الاجتماعي، وإنها حتى تشوفه بعينيها أو هو يشوفها بعينيه. قررت قرار، هي واعية له جدا ومتأكدة من إن هو ده القرار السليم، إنها تبعد عن الشخصية دي وتنتهي منه تماما. إيه اللي بيحصل بقى للنرجسي في الحالة ديت؟ هيبدأ يفكر بينه وبين نفسه ان هي اكيد اتجننت، اكيد الانسانه دي مش واعيه للي هي بتعمله، هي فاكره نفسها انها تقدر تبعد عني. لا طبعا مستحيل، مستحيل ابدا الضحيه تقدر تبعد عني وانا مسيطر عليها بما فيه الكفايه، وان هي مستحيل او تقدر تواصل في البعد اللي هي بتعمله ده. هو كده كده هيقول هي كده كده راجعه، يعني هو هيبقى متاكد من رجوعها مره تانية، وهيقول لنفسه لا شويه كده وهتلاقيها راجعه تاني، لان هي مش هتتحمل الوضع ده. يمر شهر مش هتتصل بيه، مش هترجع، هيبدأ يشك، هيبدأ يقلق، هيبدأ يحاول يتصل بيها. لما يحاول يتصل بيها هيقول لنفسه لو مجرد ما تسمع صوته هترجع جري، مش هتتحمل البعد اللي هي بعدته دوت. مش هتقدر تتحمل انها بعد الفقد اللي هو المدة اللي هي اسبوع، اسبوعين، شهر، مجرد ما هو هيتواصل معاها بأي شكل من الاشكال، هيتصل بيها، هترجع جري. هو ده المتخيله، ده المتصوره، هو بيقول لنفسه دلوقتي الكلام ده. طيب هيتصل بيها مش هترد عليه، مش هيلاقي إجابة، هيحاول يتواصل معاها بأي شكل من الأشكال اللي كان بيتواصل معاها قبل كده، هيلاقي إنه مش عارف يوصل لها. هيبدأ يحصل له قلق وتوتر، لأن الوضع ده وضع جديد عليه، مش متعود عليه ولا كان متوقعه أصلا، ولا كان يخطر على باله إن الضحية دي هتسيبه في يوم من الأيام. إزاي؟ طب سابتني ورجعت، سابتني ورجعت. طب المرة دي سابتني، أنا بحاول أتصل بيها مش معبراني خالص ولا بتسأل عليا. بعد مجموعة الاتصالات اللي قام بيها وما بتردش عليه، هيبدأ يدور عليها على وسائل التواصل، إذا كان فيسبوك أو واتساب أو أي وسائل من وسائل التواصل اللي احنا عارفينها دي. هيفاجأ بإن مفيش تواصل بينه وبينها، ده عملت حظر، ده قفلت التواصل بينها وبينه تماما. حتى لو نجح إن هو يتواصل معاها هيبدأ يبعت لها رسالة كدابة كالعادة، رسالة كده مفخخة زي ما بيقولوا، كلام جميل وكلام حلو وكلام رقيق، وانا بنفس الطريقة اللي كان عملها معاه قبل كده واللي كانت بتجيب نتيجة فورا. بيتعامل مع الضحية زي ما كان بيتعامل قبل كده، هو ما يعرفش ان دي النهاية. هو حاليا لقاها بعدت وبعدت اكتر من الاول، فهيبدأ يمارس خطواته اللي كان بيعملها معاها قبل كده. والمفروض ان هو متأكد ان الخطوات اللي كان بيعملها قبل كده دي اللي هي التواصل والاتصال والرسائل الجميلة العذبة الحلوة دي كانت بتجيب نتيجة فورا، ودي اللي كانت بتخليها ترجع له تاني بسرعة. هو طبعا أستاذ جدا في صياغة رسائل من النوع دوت اللي هي بتخليها يعني زي ما بيقولوا بالمعنى بتاعنا انها تيجي على وشها يعني، أو توقعها في حباله أو شباكه مرة تانية. هيسيب لها الرسالة على أي وسائل تواصل لو متاح التواصل معاها على الانترنت او ايا كان، يعني هيسيب الرسالة وهو واثق ومتأكد ان هو هيلاقي الرد وهيجيله الرد الطبيعي اللي كان متعود عليه. طب المشكلة دلوقتي انه هيقعد ويستنى الرد، مش هيلاقي رد، هيرجع يفتح الرسالة تاني اللي هو بعتها، هيلاقي اصلا ان هي ما قريتهاش، يعني اصلا ما اهتمتش انها تقرا الرسالة. صدمة رهيبة طبعا، يعني هو دلوقتي بتتوالى الصدمات على النرجسي في ردود الفعل بتاعت الضحية دي. بيبعت لها الرسالة وهو واثق متأكد ان هي هتجيب نتيجة بسرعة، المرة دي
ده ما قرأتهاش أصلا، يعني هي حتى ما كلفتش خاطرها إنها تفتح الرسالة بتاعته. بعد ما بيوصل للمرحلة ديت عدم اهتمامها بإنها تقرأ رسالته أو إنها حتى تفكر تفتح رسالة وما تردش حتى عليه، هيبدأ هنا الغضب، والغضب هيبقى شديد جدا. إزاي هي مين ديت؟ هي إزاي توصل بيها الحال إنها تسيبني وهي فاكرة نفسها مين؟ ويبدأ الغضب الحقيقي يظهر على النرجسي. دي أكيد هتدفع الثمن غالي، ده لازم أخليها تندم على إنها عملت الخطوة دي. مش أنا اللي اتساب ومش أنا اللي اتهجر ومش أنا اللي حد يبعد عني، أنا اللي أبعد وأنا اللي مسيطر وأنا اللي أجي وقت ما أنا عايز وأبعد وقت ما أنا عايز. طيب تمام، هو هيقول لنفسه كده أنا هنتقم منها طبعا، لكن على ما أوصل ليها أروح بقى للفريسة رقم 2 أو 3 أو أيا كانت عدد الفرائس اللي عنده او الضحايا اللي عنده. لان احنا زي ما اتفقنا النرجسي لازم يكون معاه حاجات استبن كده، يكون مش مركز على حاجة واحدة، لازم يكون عنده اكتر من ضحية، عشان لو واحدة فيهم بعدت لفترة معينة هو مش هيقدر يبطل انه يمارس هوايته واساليبه والعابه معاه مع اللي مشيت. فلازم يكون في حد تاني يملى الفراغ اللي هو عنده ده. هيبدأ يدور على ضحية من الضحايا بتوعه اللي استبن زي ما قلنا. يبقى اللي النرجسي بيعمله في الحالة ديت ان هو بيبدأ يدور على الحاجات الاحتياطي بتاعته اللي هتملى فراغه في حالة غياب الضحية الأساسية بتاعته اللي هي سابته وتركته للأبد. لأن هو طبيعته كده ان هو ما بيقدرش يستغنى عن الوضع اللي هو بيعيشه، ان هو يمارس ألاعيبه وأساليب الكذب بتاعته مع الضحايا بتوعه دول. في حالة ان انت قدرتي فعلا تقطعي الاتصال زي ما قلنا دلوقتي، وان انت قررتي القرار السليم اللي انت عملتيه انك تبعدي عنه، وقدرتي تنفذي كل الخطوات اللي هي بتاعت قطع الاتصال، هو مش هيسيبك في حالك، هو مش هيسيبك ابدا ومش هييأس بسهولة. يعني هو مش هيمل ولا هيكل ان هو يفضل يطاردك علشان يحاول يرجعك وضعك او وظيفتك اللي هي الاساسيه عنده انك تبقي ضحيته. هو مش هيتعب، هو ممكن يفضل شهور يدور عليكي ويحاول يرجعك تاني. فانا بقول للي وصلت للمرحله دي او اللي وصل للمرحله بتاعه قطع الاتصال اللي احنا فيها دلوقتي، وان احنا خلاص استمرينا وقعدنا شهر واتنين، عايز اقول لك ان انت مش هتقدري يعني هو مش هيتعب ان هو يبطل يطاردك. فعايز ان انت تجمدي جدا وتحاولي تثبتي على موقفك ان انت مفيش رجوع، يعني مفيش رجوع. لان هو ممكن هو عنده بال طويل جدا جدا جدا، يعني هو ما بيزهقش بسهولة. ممكن يقعد سنة وسنتين يدور على طريقة في انه يحاول يرجعك تاني. اوعي تفكري مهما طالت المدة ان انت خلاص كده هو ينساكي، هو مش هينساكي ومش هيطلعك من دماغه. اهم حاجه في الوقت اللي انت وصلتي له دوت زي ما قلت لك، ممنوع ابدا تفكري ولو لحظه او تضعفي، لان لو ضعفتي هتدمري نفسك تماما. هو حافظك كويس قوي وعارف هو بيعمل ايه معاكي كويس قوي، اساليبه المفروض ان انت تكوني فهمتيها، وهو كمان عارفك كويس قوي، حافظك، عارف ازاي يتعامل معاكي ويقدر يرجعك ازاي. وكل دي اساليب اللي هو ماشي معاكي بيها ديت هو اساليب لوصوله في النهايه انك ترجعي له زي ما كنت تاني. لكن المشكله ان رجوعك له في المره دي بتبقى دمار عن المره اللي قبليها، عشان تبقي فاهمه الوضع بس هيبقى ازاي. فما تضيعيش اللي انت عملتيه وما تضيعيش النتيجه اللي انت وصلت لها. ان انت بعدت عنه بالشكل ده انت حققت نجاح كبير طبعا في بعدك عنه، لكن لو قدر يوصل لك تاني فكده انت هتضيعي نفسك تماما. حط في اعتبارك دايما ان هو ما بيأسي وما بيتعبش وما عندوش اي مشاعر، يعني هو اصلا ما بيحسش بالزهق وما بيحسش بالحزن لفقدك ولا بالفرح حتى لحبك له. فحط في اعتبارك كده ان انت بتتعاملي مع ان الحل الوحيد اللي انت فيه دلوقتي اللي هو انك ما ترجعيلوش مهما حصل، او انت ما ترجع لهاش مهما حصل. انا بتكلم عن النرجسي يا جماعة، مش بتكلم عن الخلافات العادية ولا الحالات اللي هي العيوب العادية. انا بتكلم على شخص مستحيلة العيشة معاه. خلي بالك في الوقت دوت انت هتبدأي تفتكري وتشتاقي للايام الحلوة القليلة اللي انت قضيتيها معاه. يعني شيء طبيعي جدا الواحد هيحن الايام كويسة. انا شفت الشخص دوت كان شخص مثالي جدا وشخص جميل جدا. فطبيعي بعد البعد ده كله لازم، دي طبيعة بشرية، لازم تتذكري واتذكر الايام اللي انا قضيتها والايام اللي عشتها مع الشخص دوت، حتى ولو كان فيها بعض الاذى لكن كان فيها ايام حلوة اللي هو كان بيمثل علينا بيها علشان يوقعنا في شباكه. فهيتمر بالمرحلة دي لا محالة، ودي هتبقى مرحلة خطيرة برضو بالنسبة لك، ان انت هتبدأي تضعفي وتبدأي تشتاقي للايام ديت وتفتكري ايامك معاه والحاجات اللي هي دي. الوضع اللي انت فيه دلوقتي بالظبط بيتشبه بالمدمن اللي كان مدمن حاجة
عقاقير مخدرة ودلوقتي بدأ يسيبها أو يتركها، لكن هو هيبدأ يضعف وهيتعب في مرحلة تعب لترك الحاجة اللي انت أدمنتها قبل كده. انت كنت مدمن الحاجة ديت، صعب جدا ان انت تسيبها، لكن بالإرادة بتاعتك انت هتسيبها وانت هتنتصر عليها في النهاية. هو زيه زي المخدرات، زي الإدمان بالظبط. الضعف اللي انت بتمر بيه دوت في حالة ان انت رضختي له او انه قدر ينتصر عليكي، اللي هو الضعف، وانك انت رجعتي له تاني، فاعتبري دي نهايتك. طبعا نهايتك انت، يعني النهاية اللي بالنسبة لك نهاية حتمية. وطبعا انتصار كبير جدا له انه قدر يرجعك زي ما هو متعود وزي ما هو معودك. هو عارف يعودك على الوضع ده وهيرجعك زي ما كنت تماما. لكن الانتقام اللي بيجهزهولك شيء هيبقى بشع جدا وهيبقى صعب الاحتمال. المرة دي هيبقى انتقام أصعب بكتير جدا من اللي شفتيه معاه قبل كده، مش زي حتى اللي فات. عمره ما هيبقى زي اللي فات، لأن المرة دي أنت تجرأتي وحاولتي تسيبيه، فهو لازم يعاقبك ويخليك تندمي على إنك أنت فكرتي في البعد عنه بالطريقة اللي عملتيها دي. أما في حالة إن أنت قدرتي تستمري على الوضع بتاع عدم الاتصال وقطع الاتصال تماما، وإنك تواصلي مهمتك في إن أنت تبعدي عنه، وكمان تقدري تعملي انك تملي حياتك وتغيري الروتين اللي انت متعوده عليه في الحياه. يعني لازم تغيري العادات والوضع اللي انت كنت عايشه بيه ايام ما كنت معاه لوضع مختلف تماما. مهم جدا ان انت تملي وقت فراغك بشكل كبير وما تقعديش في ملل، علشان ما تبدايش تفكري وتسترجعي الذكريات القديمه اللي ممكن تخليكي تضعفي معاه. قرار حتمي وقرار مصيري جدا الاستمرار في قطع العلاقة مع الشخص ده، علشان العودة هتبقى نهايتك. حاولي ترجعي علاقاتك اللي اتقطعت بسبب علاقتك بيه. حاولي ترجعي لأصدقائك الكويسين اللي انت خسرتيهم فعلا، انت حاسة ان انت خسرتي الناس دي بسبب علاقتك بالشخص ده. ارجعي لقرايبك وارجعي لأهلك اللي ممكن يكون كان قطع علاقتك بيهم. المهم انك تملي حياتك بدل ما تسيبيها فاضية. هو كده اصلا فرغ لك حياتك، ما خلاش فيها غيره هو. فهو لما بيمشي بتبص تلاقي حياتك ما فيش الا هو برضه. لما تيجي تفتكري هتفتكري هو. فانت لازم تمليها باي وسائل، بكل وسيله. يعني لازم تملي حياتك كده وتملي وقت فراغك على قد ما تقدري. على سبيل المثال، ونصيحه مهمه جدا، اللي هي انك تلعب رياضه مثلا او تلعب رياضه. الرياضه بتملى وقت كبير جدا من حياه البني ادم، وبتخليه ينسى حاجات كتير جدا، بيفرغ طاقته، بيخليه يفضي دماغه من اي حاجه مشوشه او حاجه تاثر عليه. الرياضه علاج قوي وعلاج فعال جدا لكل المشاكل النفسية وأي حاجة البني آدم بيمر بيها. الرياضة بتسحب الطاقة السلبية بشكل فظيع جدا أنت مش هتتخيلها. حاول تلعب رياضة أو تمارس الرياضة، الحاجة اللي تحبها. يعني حاجة، شوف رياضة معينة أنت بتحبها عشان تقدر تفرغ طاقتك فيها وتفرغ وقت فراغك، تملى وقت فراغك بيها. لو قدرت تعملي اللي أنا بقولك عليه دوت، هيبقى هو ده الانتقام الحقيقي من النرجسي. الشخص النرجسي اللي أساء لك وانتقم منك ودمر حياتك وأذاكي كتير قوي، هو ده الانتقام الحقيقي. مش انك انت تأذيه او تفكري تروحي تعملي فيه حاجة او الحاجات اللي هم الناس بتسأل عليها دي. ولكن اللي انا بقولك عليه ده هو اكبر انتقام واشد انتقام من النرجسي. اكبر انتقام من النرجسي هو البعد عنه، ان هو يحس جواه ان هو اترمى مش هو اللي رمى. انت كده قدرتي توجهي له اكبر ضربة ممكن ياخدها في حياته، واللي مش هيتحملها اصلا. موضوع فقدانه للضحية اكبر عقاب ممكن النرجسي يحصل عليه او يجراله. لازم تفكري في نفسك، ولازم تفكري في انك تعيشي لنفسك فقط. بعد ما كنت عايشة لغيرك، لا، عيشي لنفسك كده. فكري، هو ده اسلم حاجة وافضل حاجة انك تتعاملي بيها في الفترة اللي انت الحالية، انك انت تفضي نفسك لنفسك، يعني تفكري في حياتك انت فقط. طيب ايه بقى اللي هيحصل للنرجسي لما نبعد عنه ونسيبه تماما بعد ما وصلنا للمرحلة اللي احنا فيها دلوقتي؟ احنا خلاص كده سيبناه وقررنا واصرينا على القرار بتاعنا وخلاص بعدنا عن الشخص النرجسي ده. ايه بقى اللي بيحصل له هو؟ اللي هيجرى للنرجسي زي ما قلت لكم في البداية دمار شامل وتحطيم تماما. يعني مش هتقوم له قومة تاني معاكي، مش هيبقى له اي وضع ولا شكل معاكي، لان انت خلاص كشفتيه. وكفاية قوي ان انت رميتيه من ايدك، يعني عاقبتيه بالعقاب بتاعه. العقاب من جنس العمل. هو بيعمل كده معاكي، هو بياخد كل اللي عندك وقعد حياته كلها يستغلك ويستنزفك، وبعد ما كان هيخلص عليكي كان هيرميكي برضه. كانت هي ده اللي هيعمله معاكي بالتأكيد وبدون أي فصال. فأنت دلوقتي عملتي معاه اللي هو كان هيعمله معاكي، اتغديتي بيه قبل ما يتعشى بيكي. انت كده خلصت عن نرجسي تماما. فيعني يا رب اكون قدرت اوصل لكم
معلومة علشان الناس اللي بتحاول تتعافى من العلاقة بتاعت النرجسي أو العلاقة السامة دي. ويعني بشكركم، ويا رب ما كنتش طولت عليكم، ونتقابل إن شاء الله فيديو جاي مع موضوع جديد. شكرا، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.